السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هاد لا سيونس ان شاء الله غادي نديرو لا كوريكسيون ديال السيري نيميرو 2. فوالا نبداو بليكزيرسيس 1. بالنسبة لهاد لا سيري نيميرو 2، يعني كاع عطاك هاد ليكزيرسيس، عطاك يعني لي دوني، عطاك او 1 او 2 و لي ريزيستونس و لو كورون كي ترافيرس هاد يعني هاد البلاصة، يعني اللي كيمشي سموه اي 1، يعني هذا هو لو كورون اللي كيمشي من هنا. فوالا لو كورون اي 1 يعني الا لاحظتو كيساوي هو اي 2 زائد اي 2 زائد اي 3، لانه الا طبقنا لا لوا دينا هنايا غنلقاو بان لا سوم دي كورون لي هما اونطرون كيساوي لا سوم دي كورون سورطون. شكون هما لي كورون اللي داخل هاد البوان؟ هو اي 1. وشكون هما لي كورون اللي خارجين؟ هو اي 3 و اي 2. دونك غنديرو اي 1 كتساوي اي 3 زائد اي 2. دونك لو كورون المونتاج هو هذا نفسه. لو كورون اللي غيكون هنا شنو سميتو؟ يعني اللي غيكون هنا غيساوي اي 3 زائد اي 2. دونك لو كورون اي 3 زائد اي 2 كتساوي اي، وحنا عرفنا بان اي 1 كتساوي اي 3 زائد اي 2. دونك طبقنا لا لوا دنا هنا ولا لوا دنا هنا، غنلقاو بان اي 1 كتساوي اي. دونك اي كتساوي اي 1. دونك سوا دير يعني تبدلها، سوا تخليها، راه غادي هذا لو كورون هنا اللي داخل منا راه هو اللي خارج منا. علاش؟ لان هذا نعتبروا مثلا واحد ديبون، نحسبوا لا ريزيستونس ايكيفالون ديالو، نعتبروا واحد ديبون ونحطوه هنا صافي. غنلقاو بان جوج ديال لي ديبول اللي هما اون سيري، دونك راه ترافيرسي باغ لو ميم كورون. دونك هي من خلاصه القول من هادشي كامل بان لو كورون اللي غادي هنا راه لو كورون خارج منا هو اللي غادي منا. راه ديمونطرينا عليه بان لا لوا ديالنا الا طبقناها هنا غنلقاو بان اي كتساوي اي 3 زائد اي 2 و اي 1 كتساوي اي 3 زائد اي 2. دونك اي 1 كتساوي اي. دونك نمشيو دابا يعني قبل ما يعني نحسبوا لا طونسيون او بوردو ار 3، نفلاشيو لي طونسيون. فوالا بالنسبه للطونسيون ديال الجينيراتور يعني كيمشي من الموان بليس، وهذا الجينيراتور حتى هو لا طونسيون ديالو كيمشي من الموان بليس. فوالا دونك هنا لا لاحظتو درنا الكورون خارج، دونك لا طونسيون او بوردو ديال لا ريزيستونس غتكون على هذا الشكل، يعني اي 1 نسموها مثلا، غتكون هابطه، لان عارفين حنا ديبول باسيف يعني لا ريزيستونس راه العكس ديال لو كورون. فوالا وهنايا لا طونسيون اي 2، وهنا لا طونسيون اي شنو نسموها اي 4، وهنا لا طونسيون. دونك هنا شنو غدير له على هذا الشكل، يعني على حساب هاد الكورون اللي جاي طونسيون اي 2 مثلا. راه هاد الشيمه هادي كما قلنا راه كتعتبر كمرجع، راه ماشي بالضروري هاد لو كورون ديرو غادي هنا، تقدر ديرو طالع ودير هاد الفلاش ديال طونسيون هابطه. دونك راه يعني راه في الاخر غتخرج لك نفس الغيزالطه، يعني الغيزالطه اللي غتخرج على حساب هاد لو سيركوي. هاد لو سيركوي تعتبره هو المرجع. الا ما درتش السيركوي وخدمت يعني راه يقدر يحسبها غلطه، لان السيركوي هو المرجع ديال لا غيزالطه. السيركوي هو المرجع ديال لا غيزالطه. مثلا نفترضوا انا حسبتي لا طونسيون اي 2 لقيتها 20 فولت والسهم ديالها طالع. دونك نفترضوا مثلا ان هذيك لا فالور دو اي 2 ملي تيكون السهم ديالها طالع يعني على هذا الشكل عندها 20، ولكن انت الا درتي السهم طالع ودرتي ناقص 20 راه عندك خطا، ولا درتي السهم هابط ودرتي تتساوي 20 راه خطا. دونك الا درتي السهم هابط مثلا هذه عطيناها 20، الا درنا السهم هابط راه خاصنا نديرو خاصها تخرج لنا ناقص 20. دونك على حساب السهم اللي كنديرو. دونك هذا كيتسمى المرجع، ديال لا ريزلت اللي غتخرج. راه كاين اللي غادي تخرج لي مثلا لا طونسيون اي 2 كتساوي 30 فولت، والاخر غتخرج لي لا طونسيون اي 2 كتساوي ناقص 30. الا رجعنا للسيركوي ديال هذاك الدري اللي خدم بلا طونسيون اي تتساوي اي 2 كتساوي 30 فولت، غنلقاو بان السهم دايرو على هذا الشكل، وهذاك اللي خرجت له لا طونسيون اي 2 كتساوي ناقص 30 فولت غتلقى السهم ديالو هابطه. وبجو السهم ديال هابط، يعني داك السهم اللي اختار في الاول، السهم اللي كنختارو في الاول كنختارو اعتباطيا، يعني كنختارو اعتباطيا، يعني فوزافي لو شوا ديال الاختيار ديال الاسهم. ملي تيكونوا عندنا بليزيور جينيراتور يعني ماشي مشكل، كتختار اعتباطيا داكشي. وحتى في انسول جينيراتور غير هي كتجي ناقصه شويه. انسول جينيراتور هو كيعطي لينيرجي الكتريك، وغادي نمشيو يعني نديرو السونس ديال لي طونسيون ديال لي ريسبتور، يعني مع السونس ديال لا طونسيون ديال الجينيراتور كتجي ناقصه. هي راه صحيحه، ولكن المشكل اللي فيه اللي كاين هي ان لي فالور غيخرجوا سالبين، وان دونك راه صحيحه حتى هي واخا يخرجوا سالبين كيبقى السيركوي هو اللي كيحكم على لا ريزلطه واش صحيحه. دونك حتى هي صحيحه، غير هي كتجي ناقصه، لان لو سونس كونفونسيونيل ديال لو كورون هو اللي كتخرج فيه لا طونسيون يعني موجبه. دونك الا خرج لك لا طونسيون سالبه عرف هذاك لو سونس راه العكس ديال لو سونس اللي هو كونفونسيونيل.
فوالا نخدمو نكملو هاد السيركوي. دابا شرحت لكم غير واحد القضيه اللي كيتلفوا فيها بزاف ديال التلاميذ. فوالا دابا شنو غنديرو، غادي نكالكيليو لا طونسيون او بورن دو ار 3. دونك ناخدو واحد الكولور. دونك باش نكالكيليو لا طونسيون او بورن دو ار 3 غنديرو لا لوا دي مايل. فوالا غنديرو او 1 ناقص اي 1، يعني درنا غير لا لوا دو مايل هنا، ناقص اي 2 ناقص هنا سميناه اي 3 نسموها اي 3 باش نخالفوا على هاد اي 2 ناقص اي 3 ناقص اي 2 ناقص او 2 كتساوي 0. دونك الا بغينا مثلا لا طونسيون او بورن ديال شنو اللي بغينا حنا، بغينا لا طونسيون او بورن دو ار 3، بغينا هاد لا طونسيون. دونك غندو داكشي جهه اخرى ولا ندوها هي الجهه اخرى، يعني راه غادي تخرج لنا اي 3، يعني الا دينا جهه اخرى غتخرج لنا او 1 ناقص او 2 ناقص اي 1 ناقص اي 2 كتساوي اي 3. فوالا راه هي هادي، يعني اي 3 كتساوي 1 ناقص او ناقص ماشي مشكل ناقص او 1 ناقص اي 2 ناقص او 2. فوالا غير ديت اي 3 لجهه اخرى. دونك شنو غنديرو دابا، غادي نعوضو، يعني غنديرو او 1 ناقص اي 1. اي 1 راه هي ار 1 فوا لو كورون اللي كي عباره، يعني ار 1 فوا اي 1. الا لاحظتو راه متعاكسين، دونك راه كتكون يعني الزائد اللي فيها. فوالا ناقص اي 2. اي 2 اللي هي شحال، هي ار 2 فوا لو كورون اللي كيعبر اللي هو اي 1 ناقص او 2. دونك فوالا دابا شنو غنديرو، لابليكاسيون نيميريك، يعني غنمشيو لي دوني ونشوفو كل وحده شحال كتساوي. دونك 12 ناقص ار 1 فوا لو كورون اللي كيعبر ار 1 اللي هو 1، يعني ناقص 1 فوا لو كورون اللي كيعبر اللي هو 2، يعني غنديرو ناقص 1 في 2 ناقص ار 2 فوا اي 2. ار 2 اللي هي 1 ناقص ار 2 فوا اي 1 باردون ناقص 1 فوا 2 ناقص او 2. او 2 اللي هي 5، يعني سوا تعمل بلو كورون في الاول وتحسب ولات يعني باردون نديرو 5 ديريكت. دونك شحال غتساوي هادي، 12 ناقص 2 ناقص 2 ناقص 5 2 5 7 9، يعني 12 ناقص 9 اللي هي 3 فولت. اي 3 كتساوي 3 فولت. حسبوها بالكالكيل وغتعطيكم اي 3 كتساوي 3 فولت. ندوزو دابا لا طونسيون كالكيلي ار 4. قال لك كالكيلي ار 4. الا لاحظتوا بان لا طونسيون اي 4 و اي 3 راهم عندهم ميم طونسيون. علاش؟ لانهم باراليل، جوج ديال لي ديبول باراليل راه عندهم ميم طونسيون. هادي راه كقاعده، واللي ما فهمنيش يدير لا لوا د ماي هنا غيلقى بان اي 3 ناقص اي 4 كتساوي 0. دونك اي 3 كتساوي اي 4. فوالا دونك اي 3 كتساوي اي 4 كتساوي، دونك اي 4 غنديروا لا لوا دوم هنا. اي 4 راه هي ار 4 فوا لو كورون اي 3. فوالا ار 4 فوا لو كورون اي 3. دونك عندنا لا طونسيون اي 4 وما عندناش لو كورون اي 3. شنو غنديرو دابا؟ غنديرو لا لوا دي نو لحقاش عندنا لا طونسيون اي 3. دونك غنجبدو اي 3 بعدا هي ار اي 3 هي الاولى. عندنا اي 3 كتساوي ار 3 في لو كورون اي 3. دونك اي 3 من هنا شحال كتساوي اللي هي اي 3 على ار 3. فوالا كتساوي اي 3 على ار 3. دونك اي 3 راه عندنا في المعطيات عندنا باردون هنايا 3 على ار 3 اللي هي شحال، اللي هي 4. دونك 3 على 4 شحال، اللي هي 0.75 0.75 امبير. دونك هذه هي اي 3. شنو غنحسبوا دابا؟ غنحسبوا دابا يعني عندنا اي 3. دونك شنو غنحسبوا؟ باردون هادي راه اي 2 اللي حسبنا دابا راه اي 2، لان اي 3 كتساوي ار 3 فوا لو كورون اللي كيعبر. شكون هو لو كورون اللي كيعبر؟ هو اي 2. دونك هادي راه حسبناها اي 2. دونك ملي حسبنا اي 2 شنو غنحسبوا دابا؟ هادي خلينا نحتفظوا بها لاننا غنحتاجوها. شنو غنحسبوا دابا؟ غنحسبوا اي 2. اي 2 شنو غنديروا؟ لا لوا دي نو اي 1 كتساوي اي 2 زائد اي 3. طبقت غير لا لوا دي نو هنا.
دونك اي 3 شحال غتساوي اللي هي اي 1 ناقص اي 2. اي 1 اللي هي شحال؟ اي 1 اللي هي جوج، دونك جوج ناقص 0.75 اللي هي 1.25. 1.25 امبير. دونك فوالا بالنسبه لهادي راه سي لا دوزيام كيسيون. بالنسبه لا بروميير كيسيون راه بديناها من هنا، ولا دوزيام كيسيون بديناها من هنا. يعني هادي هي لا طونسيون اللي هي دوموندي، ها هي حسبناها 3 فولت. دونك شنو غنديرو دابا؟ غنحسبو، يعني حسبنا لو كورون اي 3، دونك اي 4 شحال تساوي اللي هي من هاد ليكواسيون اللي هي اي 4 على اي 4. اي 4 على باردون، بغينا نحسبو اي 4 دابا من هادي اللي هي اي 4 على لو كورون اي 3. اي 4 شحال عندنا؟ اي 4 اللي هي يعني راها عندنا في المعطيات اللي كتساوي اي 3. فينا هي؟ خاصنا نشوف واش اي 4 كتساوي اي 3. دونك نشوف واش كيتساويو، ها هما، ها هي عندنا. دونك اي 4 راه هي اي 3 على اي 3 اللي شحال كتساوي؟ دونك اللي هي اي 3 اللي هي 3 على لو كورون اي 3 اللي هي 1.25. الله اكبر. دونك 3 على 1.25 عطاتنا 2.4. 2.4 اوم. دونك فوالا ندوزو دابا يعني لا كيسيون اللي من وراها. بالنسبه لا كيسيون اللي من وراها قال لك كالكيلي لي بويسونس ديسيبي دون هادي راه باردون هنايا راها دون ار 3 اي ار 4. دونك باش نحسبوا لي بويسونس ديسيبي دون ار 3 اي ار 4 اش غنديرو؟ غنديرو لا لوا، نشوفوا بعدا فينا هي، يعني ار 3 و ار 4. دونك غنديرو قاعده يعني باش كيفاش كنحسبوا لا بويسونس. كيفاش غنحسبوا لا بويسونس؟ دونك غنديرو بي 3، يعني بغينا نحسبوا او بورن دو ار 3، يعني بي 3 كونسومي بار لا ريزيستونس ار 3 يعني هي اي 3 فوا لو كورون اللي كيعبر ار 3. شكون هو لو كورون اللي كيعبر ار 3؟ خصنا نشوفو فين هو، اللي سميناه اي 2. دونك اي 2، دونك غادي نعوضو دابا. عندنا لو كورون، عندنا لا طونسيون اي 3 اللي هي 3 في اي 2. اي 2 راه حتى هي عندنا فينا هي. دونك اي 2 راه حتى هي ديجا حسبناها، هي 0.75، يعني 0.75 يعني 3 في 0.75 شحال عطاتنا؟ جوج فاصلة 25 واط. ندوزو دابا لا بويسونس كونسومي بار لا ريزيستونس ار 4. فين هي لا ريزيستونس ار 4؟ ها هي. دونك شنو غنديرو؟ لا طونسيون اي 4 في لو كورون اللي كيعبرها، يعني لا طونسيون ابليكي على هاد لا ريزيستونس في لو كورون اللي كيعبرها. لو كورون اللي كيعبرها هو اي 3. دونك شحال تساوي اي 4 اللي هي شحال؟ اي 4 راه هي اي 3، دونك اللي هي 3 فولت فوا 0. فوا لو كورون اي 3. اي 3 راه خرج لينا 1.25. دونك 3 في 1.25 اللي هي 3.75 واط. وهكذا كنكونوا سالينا لا بروميير اكزيرسيس. دونك هذه هي لا بويسونس بي 3 وهذه بي 4. دونك سالينا هاد ليكزيرسيس. غير هو غادي نشرح لكم دابا واحد الملاحظه اللي كيغلطوا فيها بزاف ديال التلاميذ. هذيك يعني السيركوي الاول كما قلنا هو المرجع ديال هاد الخدمه اللي درنا دابا. هاد الغيزيلطا راه المرجع ديال هاد السيركوي. لا دركنا هاد السيركوي راه تقدر تكون هاد الغيزيلطا خاطئه، لان هاد السيركوي الا ما درناش لا غيزيلطا غتكون تقدر تجينا خاطئه، لان هاد السيركوي هو المرجع ديال هاد لا غيزيلطا. ضروري ملي تبغي تخدم ضروري حط هاد لو سيركوي. انا بعدا تحط لي ما تحطش لي هاد لو سيركوي وتخدم غادي نحسبها خاطئه. يعني كاين شي اساسيده اللي يعني اللي كيكونوا ناضين، يعني
اين فوا ما تحطش لي هاد لي سيركو غيحط لك غينقص لك النقاط. فوالا دونك شنو غندير دابا؟ غندير واحد التجربه دابا، يعني كاين اللي تيدوخ شويه في هاد الفلاش ديال لي طونسيون ولي كورون، راه غير كنفيكسيو. دابا انا اش كندير؟ كنفيكسي لي كورون اي لي طونسيون اعتباطيا اربيتريرمون، يعني اعتباطيا، ماشي بالضروره انك يعني تقول واش كيفاش دابا، واش هاد السهم غنديرو لتحت عندك نديرو الفوق ويكون خاطئ؟ لا. دونك هذا هو الجواب اللي غنجاوب عليه هنا. دونك هذاك يعني داك الشكل اللي عندك ان شاء الله في هاد يعني دابا حنا ما تنخرجوش هاد لي زيكزيرسيس، حنا كنناقشوا لي زيكزيرسيس، اما التخريج راه غنخرجوا في دقيقه. يعني انا ما باغيش نخرج، وانما باغي نناقش معاك ليكزيرسيس كيفاش تخرج. فوالا دابا شنو غنديروا؟ مثلا هذا يعني هاد الجينيراتور، باين لي جينيراتور ما تناقشوش فيهم، يعني كيمشي من الموال بليس راه اوتوماتيكمون، لان بالنسبه للجينيراتور هاد القطبيه كتكون كبر من هاد القطبيه، يعني هاد البوتونسيال اللي هنا راه كبر من هاد البوتونسيال. توجور راه كنديرو بحال هكا، يعني الا قلبتي هذاك راه يعني راه خاطئ، يعني راه هادي راه بديهيه. فوالا شنو غنديرو دابا؟ هاد لو كورون هذا، يعني نفترضوا اننا هاد لا طونسيون هادي نفترضوا اننا درناها بحال هكا. هاد لو كورون هذا اي ان نفترضوا درناه بحال هكا، وهاد لا طونسيون نسموها مثلا اي ان. هاد لو كورون ديناه بحال هكا، هاد لو كورون هذا ديناه بحال هكا، نشوفوا داكشي واش غيخرج لنا صحيح. هاد لو كورون ديناه بحال هكا. دونك هاد لو كورون هذا نسموه مثلا اي 5 ديناه بحال هكا. هاد لا طونسيون هادي شنو غنديروا لها حتى هي؟ يعني فوزافي لو شو، بغات تطلعها بغات تهبطها. دونك انا ندير لها بحال هكا، نديرها يعني عندها نفس السونس ديالها، ولا نديرها هابطه، ماشي مشكل نديروها هابطه. درنا هادي طالعه ندير هادي هابطه. فوالا دونك دابا نشوفوا واش هادشي غيخرج عندنا صحيح. ان فوا طبق غير القواعد صحاح كلشي غادي يخرج عندك صحيح. غلطتي في شي قاعده راه يعني راه هاد يعني كيما قلنا هادشي، هاد لي سونس ديال لي طونسيون لي كورون غير كنفيكسيهم. او لا بروميير شوز اون فيكس لي فلاش ديال لي طونسيون اي لي كورون، يعني غير كنفيكسي من عندي اعتباطيا اربيتريرمون. فوالا شنو غندير دابا؟ غادي يعني شنو قال لك حسب في لا كيسيون؟ قال لك كالكيلي لا طونسيون او بون دو ار 3. فوالا يعني عندنا لو كورون اي 1 هذا راه عندنا، يعني عطاوه لك في المعطيات. دونك شنو غندير لا لوا دي مايل، يعني غندير في هاد لا مايل هادي غندير او 1 زائد، يعني على حساب هاد لا مايل زائد اي 1. الا لاحظتوا راه معاها مع هاد الاولى اللي بدينا فيها. دونك هادي نسينا ما طراسيناهاش، هادي فوزافي لو شوا، بغات دير لها بحال ديرها، نديروها بحال ماشي مشكل. بغات ديرها بحال ديرها، يعني المهم بعدا هاد السيركوي، المهم ملي تبدا تكتب عرف هاد السيركوي انك غتحتارمو. فوالا درناها غنديرو زائد اي 3. دونك من الاحسن هنايا يعني كلشي درناه باش يعني نخالفوا الامثله. مثلا هذا نطلعوه بحال هكا، يعني هادو عكسناهم، ولكن واحد يعني نخلوه بحال هكا باش يبان لينا داكشي. فوالا دونك ناقص هي راه فوزافي لو شوا، بغات ديرو هابط ماشي مشكل. فوالا هنا نسموه مثلا اي 2. فوالا هاد السيركو راه ماشي هو هاد السيركو، يعني حنا دابا كنخدموا على هاد السيركو الاول، يعني السيركو الاول راه ما مطراسي فيه حتى حاجه. دونك فوالا دونك شنو غندير دابا؟ غنخدم على السيركو الاول. دونك هادي يعني كاين اللي التلميذ الاول دار هاد الخدمه هادي، التلميذ الثاني غيدير هاد الخدمه، يعني فيكسا لي طونسيون لي كورون، ودابا راه خدام. دونك شنو غيدير ناقص اي 2 ناقص او 2 كتساوي 0. دونك غير ابليكينا غير لا لوا دي مايل. دونك شنو بغينا حنا؟ بغينا لا طونسيون اي 3، بغينا لا طونسيون او بون دو ار 3. دونك اي 3 شحال غتساوي؟ دونك دو هادشي الجهه اخرى غتولي او 2 ناقص او 1، يعني غير ديت داكشي الجهه اخرى. او 2 ناقص او 1، او 2 ناقص او 1 ناقص ناقص اي 1 زائد اي 2. فوالا هاد او 2 اللي دينا جهه اخرى غتولي زائد او 2، هادي اللي دينا جهه اخرى تولي ناقص، هادي اللي دينا جهه اخرى تولي ناقص، وهادي اللي دينا جهه اخرى غتولي ناقص. فوالا دابا اش غنديرو؟ او 2 غنحطوه على هاد الشكل باش نابليكيو لا لوا دوم في هادي. بالنسبه يعني هنايا عندنا اي 1 دونك اللي هي
لا ريزيستانس ار 1 في لو كورون اللي كيعبرها. دونك باش غنعوضوها الا لاحظنا بان هادو عندهم ميم سونس، دونك شنو غنديرو ناقص، لان هادو عندهم ميم سونس. لو سونس ديال لو كورون و لا طونسيون ملي تيكونوا في واحد لا ريزيستانس عندهم ميم سونس، راه كنديرو ناقص. دونك غنديرو ناقص ار 1 فوا لو كورون اي 1 فوالا، زائد اي 2. اي 2 شحال غتساوي باش غنعوضو اي 2 بلا طونسيون فوا لو كورون؟ اي 2 فينا هي؟ ها هي، يعني غنعوضو، يعني الا لاحظتو هادو متعاكسين، دونك غنديرو ار 2 فوا لو كورون اي 5، سميناه لو كورون اي 5. و لو كورون اي 5 غنشوفو حنا ما عندناش لو كورون اي 5 في المعطيات، دونك شنو غنشوفو العلاقه؟ غنلقاو بان غنلقاو بان لو كورون نديروه هنا، غنديرو لا لوا دي نو في هاد البوان هادي سي، ونديرو لا لوا دي نو في البوان دي باش تفهموا. فوالا، يعني غتلاحظوا بان اي 1 زائد اي 3 كتساوي اي 2. شنو درنا؟ لا لوا دي نو، لا سوم دي كورون اللي داخلين هاد البوان شنو هو؟ اي 1 وداخله لا اي 3. شنو هما لي كورون اللي خارجين؟ خارجه منها اي 2. دونك شنو غنديرو؟ اي 3 زائد اي 1 كتساوي اي 2. دونك نجبدو لو كورون اي 1 من هنايا، غنلقاو بان اي 1 شحال كتساوي؟ هي اي 2 ناقص اي 3. وعندنا في هاد النوع هادي عندنا اي 5 داخله، الا لاحظتو داخله، دونك نديرو داخله، وهادي خارجه من هاد البلاصه، وهادي داخله. دونك شكون هما داخلين؟ داخله اي 5 زائد اي 2. هادو بجوج داخلين اي 2 و اي 5. شنو اللي خارج؟ خارجه اي 3. دونك اي 5 شحال تساوي هنا؟ هي اي 3 ناقص اي 2. فوالا، غنعملو بهداك الناقص، غنلقاو بان هي اي 2 ناقص اي 3. غير عملت بناقص هنايا. الا لاحظتو بان اي 5 ما هي الا ناقص هادي غنعوضوها باي 1. فوالا، لقينا بان اي 5 ما هي الا ناقص اي 1. الا لاحظتو هاد لو كورون اي 1، دونك شنو غنستنتجو؟ بان لو كورون اي 1 هو اللي غادي هنا. يعني الا قلبنا الاشاره راه كنقلبوا، الا قلبنا لو سونس راه كنقلبوا الاشاره. فوالا، الا قلبنا لو سونس راه كنقلبوا الاشاره. دونك لقينا بان اي 5 هي ناقص اي 1، نعوضوها في هادي. دونك نمشيو نعوضوها، اي 3 كتساوي او 2 ناقص او 1 ناقص، يعني ناقص راه هي زائد ار 1 فوا لو كورون اي 1 زائد ار 2 فوا لو كورون اي 5. دونك شنو غتساوي؟ غنضربو في لو كورون اي 1، يعني اي 5 عوضناه بناقص اي 1. دونك فوالا، دابا غنديرو لابليكاسيون يمينيك ونشوفو اي 3 شحال تعطينا. يعني 12 ناقص 5 زائد 12 ناقص 5 زائد 1 فوا اي 1، 1 في 2، يعني زائد 1 في 2. هنايا ار 2 فوا اي 1 هي ناقص ار 2 فوا اي 1، يعني راه غنعوضو ار 2 بشحال؟ ار 2 اللي هي 1 فوا 2. دونك هاد الناقص خرجناه لهنا. دونك شحال تعطينا؟ هنا راه 1 في 2. دونك 12 ناقص 5. هنا الا لاحظتو بان هادي باردون، هنا راه غلطت في هادي، راه كاين واحد الناقص. علاش كاين ناقص؟ لان الا لاحظتو بان اي 2 كتساوي ناقص ار 2 فوا لو كورون اي فوا لو كورون اي 5، لان هاد لو كورون اي 5 مع اي مع ار مع لا طونسيون اي 2 يعني راه عندهم ميم سون. داكشي علاش كنديرو هاد الناقص. دونك هاد الناقص درناه هنا، هاد الناقص خصنا نرجعوه لبلاصتها، لانها دونك ناقص ار 5 فوا اي 5. دونك ناقص اي 5 راه هي اي 1، لان هاد ناقص دينا جهه اخرى غتولي هي اي 1. دونك هنا غتكون زائد، دونك حتى هنا زائد. فوالا، دونك راه لا غلطتي في شي حاجه راه ما تخرجش الريزلطه صحيحه، لانك غلطتي في هذاك الشيء، لان هاد لو سيركوي هو اللي تيحكم على هاد لا ريزلطه واش غتخرج صحيحه. دونك نحسبوا هادي شحال غتخرج. دونك فوالا، هاد او 2 راها هي ناقص 12. هي مشينا للمعطيات، هي 5 باردون. او 2 هي 5، دونك غنديرو زائد 5. هاد او 2 راه هي 5، و او 1 يعني درنا ناقص او 1 ناقص او 1. فين هي او 1 راه هي 12. هي او 1 اللي هي 12. دونك داكشي علاش هنايا يعني او 1 هي 12، ولكن ناقص او 1 راه هي ناقص 12. ها هي. و او 2
راه هي 5. فوالا. دونك شنو غنديرو دابا؟ غنحسبو هادشي ونشوفو شحال غيخرج لنا بالكالكيلاتريس. ناقص 12 زائد 5 زائد 2 زائد 2 خرجت لينا ناقص 3. فوالا. فين هي؟ دونك هذه هي اي 3 خرجت لينا ناقص 3 فولت، وراها صحيحه. علاش صحيحه؟ لان هنا في الاول خرجت لينا 3 فولت، ولكن ملي كان السهم ديالها غادي على هذا الشكل، ولكن هنايا خرجت لينا ناقص 3 فولت ملي السهم ديالها غادي على هذا الشكل. دونك خرجت لينا ناقص 3 فولت. شنو غدير؟ راه تقدر يعني مثلا شنو غدير؟ غتسميها مثلا هذه هي لا ريزيستونس اللي خرجت لينا، يعني هي هذيك ار 3، يعني ولات على هذا الشكل، يعني هي اي 3 اللي حسبنا. دونك راه تقدر تقلب السهم، يعني الا قلبتي السهم مثلا تسميها اي بريم 3 بريم. دونك اي 3 بريم عندنا هي 3 فولت. دونك الا قلبنا السهم راه غادي تتقلب الاشاره، داكشي اللي علاش خرجت لينا هنا سالبه وهنايا خرجت لينا موجبه وبجوجهم صحاح. لانها شكون اللي كيحكم على هاد الريزلطه واش صحيحه؟ هاد السيركوي. مثلا الا كنتي درت هنا سالبه وهاد يعني درت هنا ناقص 3 وهاد السهم هذا درتو متعاكس ودرتي ناقص 3، راه عندك خطأ. يعني عندك خطأ لان هاد السيركوي ديالك اللي حطيته في الاول، يعني السيركوي الخاص بك هو اللي كيحكم على لا ريزلطه ديالك واش صحيحه. فوالا. الا درنا هنا ناقص 3 فولت وهنايا غادي على هاد الشكل راه مزيان. راه التلميذ الاخر خرجت ليه هنايا متعاكسه، ولكن هنا 3 فولت. فين هي 3 فولت؟ مثلا هاد التلميذ هذا الا دار هاد السهم دا على هاد الجهه، يعني دار هاد الجهه وخلاها 3 فولت، راه عنده خطأ. دونك راه هاد السيركو هو اللي تيحكم على لا ريزلت. هادي هي اللي بغيت نشرح لكم، وها هي شرحتها لكم. وان شاء الله نتلاقاو في لا فيديو بروشين ان شاء الله باش نديرو ليكزارسيس نيميرو 2 في لا سيري نيميرو 2.